السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كل يكونوا بخير. هذا الفيديو مناشدة الى وزارة التربية ولا اللجنة التربية النيابية ولا رئيس الوزراء محمد شياع السوداني. طلاب الثالث متوسط يطالبون وزارة التربية بالموافقة على قرار 10 درجات، ويتمنى صوتهم يوصل لوزارة التربية، وإن شاء الله من خلال هاي قناتنا المتواضعة يوصل صوت طلاب الثالث متوسط إلى وزارة التربية. يطالبون وزير التربية المحترم ورئيس الوزراء بالموافقة على قرار 10 درجات، لأن أكثر الطلاب نسبة نقول الرسوب عندهم أو الإكمال أو نقول الدرجات الحرجة 90%، فيتمنون وزير التربية إنه بالموافقة على قرار 10 درجات. ومتأكد إن شاء الله إذا وصل هذا الفيديو إلى المسؤولين إنه وزير التربية راح يوافق. وأتمنى من جميع الطلاب إنه يرفعون هذا الفيديو باللايك والاشتراك على مود يوصل لوزير التربية المحترم، والوزير التربية إن شاء الله يوافق. لهنا ينتهي الفيديو طلاب، وإن شاء الله ما قصر وياكم بالمناشدات إلى وزارة التربية أول بأول.